السلام عليكم، اسعد الله مساكم متابعين على قناة يوميات الشيف مشاري. اليوم بنسوي لكم 5 طبخات بالمايكروويف، سهلة جدا، لذيذة جدا، سريعة جدا. واللي بيقيمون الطبخ معنا معونة ايش معونة هذه اللي بيقيمون الطبخ معنا: برهومي البطل ودحومي. طيب، طبعا معنا الطبخة الأولى اللي هي بيتزا بالتوست. طبعا تعرف مايكرويف ما في مجال انك تجي تسوي عجين، وبتسوي عجين سوى على النار. الطبخة الثانية عندنا بيض، أحلى بيض راح نسوي. عندنا طبخة المكرونة بالجبن الشدر والموزاريلا. عندنا أحلى كيكة راح نسويها بالنوتيلا والإمنمز. وعندنا كبسة لحم مفروم مع رز، وراح تصير كلها إن شاء الله بالمايكروويف، سهلة جدا لذيذة، وإن شاء الله تنال إعجابكم. طبعا نبدأ في الطبخة الأولى، البيض. نحط البيض هنا، ونحط عليه الطماط والبصل والفلفل والجبنة، يعني نحط كل حاجة. نحط عليها فلفل أسود وملح، ونخلطها مضبوط بهذه الطريقة ما شاء الله. والآن على الميكروويف من دقيقتين إلى دقيقتين ونص. ما شاء الله تبارك الله حار. الآن نقلب ونجرب نشوف. والآن وقت الذوقان. برهوم يلا. أنا أبغى أذوق، أنا أحسها لذيذة. كم؟ 10 من 10. ما شاء الله ما كنت أتوقع. طيب دحومي، خل أعطيك أنا بسرعة. شطة ولا بدون؟ شطة. شطة يا شطة. طيب وهذه خل أوري المتابعين. ما شاء الله، بسم الله. شاطر ما شاء الله، يعطيكم العافية حبايبي. والآن ننتقل للطبخة الثانية. وقبل ما ننتقل، طب أنا ما ذقت أنا. بسم الله الرحمن الرحيم. والله ما كنت اتوقع ذا الطعم، ما شاء الله. يا هلا ويا مرحبا. والحين هذا الطبخة الثانية، بنسوي بيتزا توست. جاهزين؟ جاهزين جاهزين. طيب بسم الله. أول شيء نسويه، عندنا طبعا الصوص الجاهز حق البيتزا. هذه الطريقة كامل. بعدين نحط عليه الجبن شيدر وموزاريلا. بعدين نحط عليه النقانق. وبعدين نحط عليه الزيتون. وكذا جاهزة، وعلى الميكروويف دقيقتين. كذا جاهزة معانا الآن على الميكروويف دقيقتين إن شاء الله. لا أحد يكثر عصير، ها؟ اوكي. ما شاء الله تبارك الله. وأحلى بيتزا توست لأحلى أبطال. يا سلام يا سلام يا سلام. والآن عملية الذوقان والتقييم. ما شاء الله تبارك الله. طبعا حارة، أنا بجرب. واو، والله حارة مرة. لا شكرا حبيبي. يا رباه. ها 8 من 10. كويس، good for me. دحوم تقدر تذوق ولا حارة؟ شوف قرب. بردت صح؟
اوه ماي جاد. ها اكيد 10 من 10 دحوم صح؟ 5 من 5. 5 من 5 بيض الله وجهك، يعني 10 من 10. طيب دوري انا اذوق. يا الله، بسم الله. واو. لذيذة. مم. تدبير جدا الطاقة. جدا جدا، ابغى اصير زيكم. والان نبدا في الطبخه الثانيه، مكرونه بالجبن الشيدر والموزاريلا. اول شيء نحط هنا مويه شوي، ونحط ملح وشوي زيت زيتون، وعلى الميكروويف دقيقتين وراجعين. ما شاء الله زي ما انتم شايفين معنا شلون انتفخت معنا. الخطوه الحين نحط كريمه الطبخ، ونحط الأجبان والموزاريلا والشدر، نخلطها كذا مع بعض، وعلى الميكروويف يا باشا 5 دقايق. 5 دقايق وراجعين. جاهزين؟ جاهزين. ما شاء الله تبارك الله. خذ تقريبا 4 دقايق. يا رباه. شوف أوه. لذيذة. جنان يا ابويا جنان، ما شاء من الله. أول شيء أعطيه 10 من 10 بس. من الشكل ها؟ إيه. طيب يلا الذوق. يلا دورك الذوق. هفه ويلا. يلا. ها شوف أنا بقعد أكل 10 من 10. والله ما شاء الله. دحوم خل بهفها لك عشان تذوقها وهي باردة. ايوه. على طول أكمل. شلون كم تقول؟ 10 من 10. قول لي يعجبك، انا جالس اصور انا. اللي يعجبك. ها ها 5 من 5. شكرا بيض الله وجهك. ما شاء الله تبارك الله. والآن أنا دوري. كيف الآن دوري أنا. يا سلام. 5 دقائق فقط. الآن مع الطبخة الرابعة، أول شيء نحط الرز ونحط عليها الموية، و5 دقائق في الميكروويف وراجعين. يلا. ما شاء الله. هذا بعد ما كمل معنا 5 دقائق تقريبا، أكثر من نص الاستواء. الآن الخطوة الثانية وشو؟ نحط اللحم المفروم هنا. طيب ونحط عليه الملح، نحط عليه الفلفل الأسود، ونحط عليه البصل، وعلى الميكروويف من 2 إلى 3 دقائق. هذه الطريقة: ملح وفلفل أسود وبصل وزيت زيتون واللحم المفروم. والآن على الميكروويف. الآن حطينا هنا كل حاجة: الطماطم والبصل والرز والصلصة والبهارات. والآن على الميكروويف 5 دقائق. بالدرجة هذه الموية الرز يكون واضح. نرجع لكم بعد 5 دقائق. جاكم النوم؟ خلاص باقي الحلا. ايش؟ ما شاء الله تبارك الله. وأحلى كبسة. الآن نقلب ونشوف. صراحة يعني كطبخ في الميكروويف 5 دقائق، سريع سريع
انا اذوق. ما شاء الله. والله يعطيها 9.5. جدا روعة ما شاء الله. الآن مع الطبخة الأخيرة. الطبخة الأخيرة حطينا البيضة وشوي موية وخليط الفانيلا الجاهز، والآن نخلطه زين كويس، بس نحط وعاء أكبر أفضل. الآن بعد ما خلطناه مضبوط نحطه هنا وعلى الميكروويف 5 دقائق. جاهزين ولا ما انتم جاهزين؟ جاهزين. والله داري انه ما صبركم الا عشان الكيك اخر شيء. انا اصلا متعمد حاطه اخر شيء عشان ما تقومون تروحون. ما شاء الله تبارك الله، احلى كيك. والان نشوف من جوا شلون. اشوف وين شوف، عطني الشوكه شوي. لذيذ. يبغون يشوفون الالوان من تحت. واو صراحه. طب انا ما قيمت. ها؟ ما قيمت. الحالة لعبتي لذيذه. وانا ما قيمت. طيب يلا. عطني ذوق. قيمت تحت. بسرعه عشان البطاريه بيطفى الجوال. لا يلا. كم؟ 10 ما شاء الله. يلا دحوم بسرعه بسرعه دحومي. بسرعة الحق. يلا أبغى خلاص خذ هذه الحين ذوقها. ذوقها. يلا. 5. ما شاء الله شكرا لك. وخلصنا 5 طبخات بالميكروويف كلها دقائق معدودة ما شاء الله. إن شاء الله الفيديو نال إعجابكم والأبطال قيموني، وهذه الفكرة ماخذها من عبد الرحمن وأمير اليوتيوبر. ما شاء الله تبارك الله، جدا روعة، سهلة سريعة لذيذة. أنصحكم تجربونها. لا تنسوني من اللايك والاشتراك والشير، ويعطيكم العافية. مع السلامة.